اهلا اهلا، ما شاء الله، الله يبعد عنك اولاد الحرام يا عمو. امين يا رب. عمو شلون نفتح هذا العداد تبع الفلوس تبع المصاري؟ ما فهمت عليك. ها؟ ما فهمت عليك. هذا هون هيك يطلع هيك يا عمو مشان إيه، بدك يدرسونا تعبي قصدك، المصاري. تفضل. ها؟ شو اعمل؟ الحمرا، قال لي ابني الحمرا يا عمو. تفضل يا عمو. نعم. الله ينعم عليك. ايه سمعت صوتك صار مسموع. رح يجوا البوليس ياخذوني انا اذا حدا اللي يحكي هيك. عن البوليس؟ لا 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 يجيب البوليس. انت من وين يا عمو؟ من المغرب. عن؟ استغفر الله، من المغرب. من المغرب، يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. المغرب لا تستغرب. اكيد لا تستغرب. كبسوا يا جماعه، شو بكون؟ عن؟ عم بحكي معهم، عم بحكي معهم. شو اسمك انت يا حلوة؟ الماظ، الماظ. عن؟ استغفر الله العظيم. الماظ. شو اسمك يا قلبي؟ ماني قلبك، الماظ. شو هالاسم هذا؟ واحد يسمي بنته معاذ؟ لا يا عمو. تمام. يا عمو. نعم. شو اسمك انتي؟ خلاص حكيت انا اسمي، ما حعيدها والله ما حعيدها. ما فيني صرخ اكثر من هيك، ما فيني صرخ اكثر من هيك الصراحة يعني. شو يا عمو؟ ما فيني صرخ. وين بدك تصرخين؟ ليش؟ لانك هيك ما بعرف، يمكن عندك مشكلة بالتليفون. ها؟ عندك مشكلة بالتليفون. شبو التليفون؟ ولا شيء ولا شيء عمو، عادي. منو عادل؟ جارك عم يسلم عليك. انت شو اسمك يا عمو؟ مريم. شو اسمك؟ مريم. يسعد ربها من عمها cute. كم عمرك انت يا حلوة؟ 30. ها؟ 30. ما شاء الله، مو مبين عليك 39، سمع الله حولك. 30. ما شاء الله، مسوي عمليات انت يا عمو يعني؟ ايه عاملة 60 عملية. اخي يا عمو. نعم. عمو. ناري، الله يطولني بالك. نعم. يا ولي يا عمو، وريتي نعم. يا عمو. انت وين ساكنة يا عمو هسه؟ ساكنة ببيتي يا عمو. ها؟ بيتي. وين ساكنة يا عمو؟ بالمغرب. انت وين ساكنة بالمغرب؟ صليت العصر؟ لا، صليت الفجر. سمع الله حولك. انت مطلقة ولا أرملة بإذن الله؟ أنا بحياتي ما تزوجت. ها؟ بحياتي ما تزوجت. شنو يا عمري؟ ماني عمرك أنا يا عمو، خليك هادئ شوي. ما في مشكلة عنده بالتليفون يا جماعة ولا شو؟ ما عم بفهم. شنو يا قلبي؟ الله يسعد ربك ويستر عليك. يا سوسن. نعم. سوسن. تفضل، عم اسمعك يا عمو، تفضل. يسعد ربها الشامة. شكرا. هذه انت مسويتيها ولا اساسية؟ لا والله اساسية. يسعد الاساسي يا اخي، الاساس اساس. يلا يا جماعة كبسوا. الله على الاغنية يا شباب، هذه ذكرتني. بسم الله الرحمن الرحيم.